عندنا دجاجة هنا اللي نجبدوها، عندنا دواوات كمون، عندنا الملح، فلفل الكحل، كزبر، فلفل احمر، عندنا هنا زعفران شعر، عندنا مغرفة طماطم، مغرفة مقارن زبدة، ومغرفة عسل. عندنا الصوص تاع ثوم، زدنا قطعنا مع الفلفل، البصلة، الطماطم، الدبشة، زوج فصوص تاع ثوم. دركا نديرو كلش في السوبيرة. نزيدو معها طرف تاع شحمة ونحطو الدجاجة. نزيدو لها زوج مغارف تاع ماء، ونزيدو لها شوية تاع زيت، ما نكثروش بزاف، انا درنا شحمة. نغطيوها بابي ألومنيوم. نديروها نسخنو ال four مليح، حنا مسخنينو ال four، طيبنا خبز الدار واش نقول لك. من بعد راك نحط لكم la recette، نحطوها في ال four 200 درجة، ومن بعد نقصوها شي 180، نخلوها من ساعتين لثلاث سوايع. طيب الله يبارك زبدة. نعاودو نقلبو شوية وثور يتحمر.